السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تغيير الدرايفر بالنسبة للهورن أو السماعة الخارجية في المئذنة. هنا غيرناها، يعتبر كده أنت غيرت هورن جديد. الوحدة دي بس، الصاج زي ما هو متثبت زي ما هو. وده التاني كذلك برضو الدرايفر بس. هنا القديم لقيناها يعني حالته متوسطة كويسة، ده كفر على الدرايفر نفسه، وهنا كفر، لا هنا الدرايفر مباشر. تمام، ده نوع يونيبكس الجديد، نوع توا مع تغيير الأسلاك بحيث تكون مقاومة للشمس والمطر. تمام كده أكنك غيرت درايفرات جديدة بدون الاحتياج ان انت تشتري هورن كامل. في حالة تانية ان انت من جوه الدرايفر ده بنفتحه وبنغير الطبلة او الرج نفسه.